لسه ماشي، فانا ممكن اقفلها ولا اسيبها مفتوحه ولا مش فاهم. عبد الله يا باشا معاك. لا يا باشا والنبي، بس بعد اذنك بس على السريع كده، عايز حد يكلمني عشان امسح حاجه ولا ايه، فاعرف بس هقفلها. عايز حد يكلمني بس عشان الحاجه اللي معايا دي، الواد لسه ماشي، فانا ممكن اقفلها ولا اسيبها مفتوحه ولا مش فاهم.